حين وصلت لسن 20 لم تعد تلك الطفلة التي ترضى بفتاة الفرح هي أنا. بدأت أنظر إلى المرآة وأرى وجهاً صقله التعب، لكنه يفيض بالأنوثة التي تستحق أن تكرم. كنت أرى في عيني والدي فخراً لا تشتريه كنوز الدنيا. لم يكن أبي مجرد رجل يعيش في الجبل، بل كان منارة يقصدها القريب والبعيد. وبقدر ما كان كرمه يرفع رأسه بين القبائل، كان هذا الكرم يبنى على أكتافي الصغيرة وأنا بنت الثامنة. شهرة أبي سليمة ضريبة الجود. اشتهر أبي في تلك الجبال وما حولها بأنه الرجل الذي لا يغلق بابه، وأن طعامه له نكهة خاصة. والسر لم يكن في المكونات، بل في يدي التي كانت تعجن وتخبز وتطبخ تحت إشراف أمي الصارم. كان أبي يكسب المعارف والوجهاء بفضل تلك الموائد. حين يجلس الرجال في المضافة، كنت أنا خلف الجدران أصارع النار والدخان. كان علي أن أقدم طعاماً ملكياً بإمكانيات جبلية بسيطة. جودة الطعام لم يكن مسموحاً أن يخرج الصحن وبه غلطة واحدة. الخبز اللامع كالمرآة، والمرق العطر، والترتيب الذي يسر العين. السخاء. كان أبي يقول: يا سليمة، املئي الصحون حتى تفيض. لا أريد ضيفاً يخرج وفي قلبه حاجة. وكنت أمتثل، حتى لو كان ذلك يعني أنني وإخوتي سنأكل القليل لاحقاً. ضيوف مسترسلة كالنهر الذي لا ينقطع. لم يكن بيتنا يعرف الهدوء. الضيوف كانوا يأتون مسترسلين، أي واحداً تلو الآخر. أحياناً وما إن أغسل أواني الغداء حتى يظهر خيال ضيف جديد عند منعطف الجبل، فأعيد إيقاد الفرن بالحطب الذي جئت به بدموعي وعرقي من القمم الوعرة. كنا نعيش في حالة طوارئ كرم دائمة. المتسول العابر الذي كان يعامل كأنه سيد في بيتنا، يبيت في أدفأ مكان ويأكل من أحسن طعامنا. عابر السبيل الذي ضل طريقه فيجد في جودة طعامنا ما ينسيه تعب الطريق. أصحاب المصالح والمعارف الذين كانوا يأتون ليستشيروا أبي في أمورهم، فكان واجبي أن أجعل وجهه أبيض أمامهم. ألم الجسد وفخر الروح، بينما كان أبي يجني الصمعة والطينبة والمعارف، كنت أنا أدفع الثمن من جلدي. جروح الأشواك في يدي كانت تحرقني كلما لامست ملح العجين، وظهري الذي تقوس من حمل الحطب لساعات كان يؤلمني وأنا أنحني أمام الفرن الملتهب. لكنني ورغم كل هذا التعب كنت أشعر بعظمة ما أفعل. كنت أعرف أنني أنا المحرك الخفي الذي يصنع مجد هذا البيت. لولا صبري، ولولا تلك الخبزة المستديرة التي لا عوج فيها، ولولا سرعتي في تلبية الطلبات، لما استطاع أبي أن يشتهر بسخائه. كنت النسخة الأصلية من أمي، أحمل سلسلة الكرم على عاتقي، وأحافظ على سمعة عائلة لا تعرف البخل، حتى لو كلفني ذلك طفولتي التي ضاعت بين نيران الفرن ومنحدرات الجبال. هل تريدين أن أكمل لك كيف كبرت وسط هذا الضغط؟ بل انتقل بكم أحبائي عندما مرت مرحلة من عمري. وأنا على هذا، قبل أن أنتقل بكمم أحبائي، لا تنسى أن تكتب تعليق من أي بلد تشاهدني حتى أتعرف على جمهوري. وتعال أكمل لكم قصتي أو بعض من حياة سليمة. كبرت يا خيتي، وكبرت معي أحلامي التي كانت محبوسة خلف جدران فرن الطين ومنحدرات الجبال. حين وصلت لسن 20 لم تعد تلك الطفلة التي ترضى بفتاة الفرح هي أنا. بدأت أنظر إلى المرآة وأرى وجهاً صقله التعب، لكنه يفيض بالأنوثة التي تستحق أن تكرم. صحوة سليمة العشرينية. رغم كرم أبي وشهرته التي ملأت الجبال، إلا أن العين بصيرة واليد قصيرة. كان جوده يذهب لإطعام الضيوف وإكرام الغريب، ولم يكن يتبقى له ما يشتري لي به كسوة تليق بصبري، أو قطعة ذهب تزين يدي اللتين خشونتا من الحطب والأشواك. بدأت أشعر بغصة حين أرى بنات الدوار في المناسبات يلبسن ويفخرن بثيابهن. قلت في نفسي: يا سليمة، أنت التي حملت هذا البيت على ظهرك 8 سنوات وأكثر، ألا تستحقين أن تسيري بين الناس ورأسك مرفوع بزينتك؟ الثورة على الجاهز. لم أكن أرضى باللباس الجاهز الذي يفتقر للروح. كانت عيني لا تقع إلا على الأثواب الرفيعة، الثوب الذي أشتريه بمالي وأختاره بمزاجي، ثم أدفعه للخياط ليصنعه على مقاسي، قطعة فريدة تشبهني. كنت أريد ثوبا يحكي قصة تعبي وفخري، لا مجرد قماش يستر الجسد. حلم الذهب، لمعان الدمالج. أما الذهب فآه من حلم الذهب. كانت عيناي تكبران كلما رأيت الدمالج، الأساور الغليظة تلمع في معاصم النساء، أو الحلاقات الأقراط التي تتدلى وتصدر رنينا يشبه رنين الفرح، والخواتم التي تستر آثار العمل الشاق في أصابعي. لم يكن الذهب عندي مجرد زينة، كان اعترافا بذاتي. كنت أريد أن أقول للعالم:
هذه اليد التي حملت الحطب لست ساعات، قادرة اليوم أن تحمل الذهب، وأكون أنا ليس قبلي بنت في تلك الجبل أنقى ولا أرقى مني، حال أن تلك الفتيات لا يملكن الذهب، وهذه الميزة يجب أن تتوفر في سليمة لا في غيرها. بداية الاستقلال المادي هنا بدأت رحلة كفاح من نوع آخر. لم أعد أنتظر من أبي أن يشتري لي رغم معزته. بدأت أبحث عن طريقي الخاص لأكسب درهمي بيدي، صناعة يدوية. استغلت مهاراتي التي تعلمتها في بعض اللقطات التي كنت أرى فيها بعض الفتيات يطرزن لأبدأ ببيع ما أصنعه، سواء من المنسوجات أو المنتجات الجبلية. توفير الدرهم فوق الدرهم. كنت أجمع درهم بدرهم لأجمع ثمن الدملج الأول. كنت أعمل في البيت مع الضيوف كالعادة، لكنني في وقت فراغي القليل كنت أعمل لحسابي الخاص. أذكر أول مرة قبضت فيها ثمن تعبي من التطريز، لم أشتري به طعاما، بل ذهبت مباشرة إلى بائع الثياب. لمست القماش الفاخر بيدي الخشنتين وقلت: هذا لي بعرقي وجهدي. هل تريدين أن أخبرك عن اللحظة التي دخلت فيها إلى البيت وأنا أرتدي أول قطعة ذهب اشتريتها بمالي الخاص؟ وكيف كانت نظرة أبي وإخوتي لي في تلك اللحظة؟ وسأحكي لك عن تلك المرحلة التي كانت سليمة اختبارا حقيقيا، ليس فقط لقوة جسدي، بل لقوة كرامتي وصبري أمام ألسنة الناس. بين مطرقة الحاجة وسندان التقاليد، حين بلغت 20 قررت أن إبرتي هي التي ستطرز لي مستقبلي. لم يكن الذهاب إلى المعلمة نزهة. كانت المسافة 7 كيلومترات ذهابا و7 إيابا، أقطعها مشيا على الأقدام، أتجاوز فيها الوديان والجبال. أحمل في ذهابي أثوابا أتممت تطريزها بالصم الحر، وفي إيابي أحمل حريرا جديدا وأحلاما أكبر. الصعوبة الأولى: ألسنة لا ترحم. في منطقتنا كانت التقاليد صلبة كصخور الجبال. لم يكن من السهل على المجتمع أن يرى بنتا تخرج وحدها، تقطع المسافات وتغيب عن البيت لساعات. القيل والقال. بدأت الهمسات تصل إلى مسمعي: انظروا إلى ابنة فلان، خرجت عن السيطرة، لم تعد تحت حكم والدها، البنت مكانها البيت وليس الطرقات. نظرة المجتمع: كانوا يظنون أن خروجي بحثا عن العمل هو ضعف في شخصية والدي، لا يدركون أن خروجي كان قمة الوفاء لوالدي ولعائلتي لكي أخفف عنهم عبء كسوتي وزينتي. كنت أمشي ورأسي مرفوع، أعمل أذن سمعت والأذن الثاني لم يسمع لكي لا أسمع سمومهم. وكنت أقول في نفسي: اليد التي تطرز الحرير لا تلتفت لمن يرميها بالحجر. الصعوبة الثانية: الجهاد المزدوج. لم يكن عملي في التطريز عذرا لكي أرتاح في البيت، بل كان علي أن أثبت للجميع وخاصة لأمي وأبي أن عملي الخارجي لن ينقص من كفاءتي داخل البيت. الفجر الصادق. كنت أستيقظ قبل الجميع، أعجن، أخبز خبز المرآة المستديرة وأملأ الفرن بالحطب. شؤون الضيوف: لم يقل عدد الضيوف بل زادوا. كنت أخدمهم، أهيئ الفراش وأطبخ، ثم أختلي بنفسي في زاوية لأطرز بضع غرزات قبل أن يناديني أحدهم. الرحلة الشاقة. بعد انتهاء أشغال البيت كنت أنطلق في تلك 7 كيلومترات، أحيانا تحت المطر وأحيانا تحت شمس تحرق الجبين. كنت أعود منهكة، لكنني بمجرد دخول البيت أضع حزمة الحرير جانبا وأمسك بالمكنسة أو المنجل فورا لكي لا يجد أحد ثغرة ينتقدني فيها. الانتصار الصامت إلى جزء آخر. رسالتي لكل بنت ضعيفة أو خائفة: لا تكوني لقمة صائغة للذئاب البشرية، قوتك تبدأ من داخلك، ومن تمسكك بكلام واليك وسند أهلك. اجعلي نصيحة أهلك هي السور الذي يحميك، ولا تسمحي لأي شخص أن يكسر هيبتك. إني استمعت إلى قصتي وتريد المزيد من قصص سليمة، لا تنسى أن تكتب الجزء الثالث، وحتى أنت أن كانت عندك قصة وتريد أن تشاركها معنا ومع الناس عامة، اكتبها في التعليقات واشترك في القناة وفعل زر الجرس لكي عندما أنشر قصتك يصلك الإشعار. وهكذا يقول المثال: الحزن إن شاركته مع الناس يصغر، والفرح إن شاركته مع الناس يكبر. وتذكر أن كانت سليمة تستحق منكم التشجيع كي تخرج ما بداخلها وتشارك معكم أحداث حياتها، وربما أكون قدوة لبعض الفتيات أو البنات، لما لا؟ هكذا ما عليك سوى أن تضغط لايك للفيديو وتشارك مع الأهل والأحباب والأصدقاء، وهكذا تعم المعلومة أو بعض الاستفادة بعض من بعض.